بسم الله الرحمن الرحيم. دائما تمارين دروس الفيزياء السنة الثانية بكالوريا خيار الفرنسية بجميع المسالك ديالها. وصلنا الآن لتمرين جديد من تمارين درس لي زون ميكانيك بروغريسيف بيريوديك. معطيات هاد التمرين كتقول on attache l'extrémité S d'une corde à une lame vibrante. Il se propage alors une onde progressive sinusoïdale le long de la corde sans réflexion et sans amortissement. On prend T0 est égal à 0. Allez. Instant qui coïncide avec le début de mouvement de la source S. C'est à T est égal à 0 quand l'onde le point S. La figure ci-dessous représente l'aspect de la corde à un instant de date T1. La date T1 هو l'aspect de la corde. واللي كيهمنا هو فين وصلت لوند. إذا لو فرون لوند وصل لهنا، يعني في لانستون T1 لوند وصلت لهاد لو بوان هذا. وهادي شفناها في الدرس اللي فات، شفنا بأن فاش كيكون عندنا لاسبي دو ميليو فواحد لانستون معروفة وكنكونو عارفين في لانستون T0 فين كانت لوند، كنقدرو نحسبو لا فيتاس انطلاقا من العلاقة في كتساوي الدالة ديال طاطي كيما غادي نشوفو في السؤال الجوج. السؤال الثاني قالك ديفينيغ لا لونغور دوند اي ديتيرميني سا فالور غرافيكمون. بالنسبة لنا عندنا ديفينيسيون ديال لا لونغور دوند شفناها في الدرس، شفنا دو ديفينيسيون. لا ديفينيسيون الأولى هي هادي كتقولك لا لونغور دوند سي لا ديستونس سيبارون دو بوان كونسيكوتيف، يعني هادي اللي مهمة عندنا دو بوان سكسيسيف ولا كونسيكوتيف اون لو ميم ايطا فيبراتوار. وهادي هاد لا ديفينيسيون هادي كتفيدنا اننا نخرجو لوندا انطلاقا من لا فيغور. ولا ديفينيسيون الثانية كتقولك لا لونغور دوند سي لا ديستونس باركوري بار لوند بوندون اون بيريود دوسيلاسيون، يعني اون بيريود تي. وهادي هي اللي كتعطينا نحققو بالعلاقة د في كتساوي لنا لوندا على تي، ولا في كتساوي لنا لوندا فوا لا فريكونس كيما شفنا في الدرس. إذن السؤال التسمية ديال السؤال قالك يديتيرميني سا فالور غرافيكمون. إذن اعتمدو على لا ديفينيسيون الأولى هادي، قلنا بأن لا لونغور دوند سي لا ديستونس سيبارون دو بوان كونسيكوتيف اون لو ميم ايطا فيبراتوار، يعني ناخدو دو بوان كونسيكوتيف ولا سكسيسيف، يعني جوج نقاط متتابعين وعندهم لو ميم ايطا فيبراتوار. إذا نمشيو لا كورب ديالنا، ناخدو مثلا واحد لو بوان، ناخدو مثلا إلا خدينا لو بوان اس، شكون النقطة اللي بحالها وتابعها هنا اس كنتمي لعند بوزيسيون ديكيليبر. ناخدو ندير هنا خط متقطع هكا. إلا لقات لو بوان هادي حتى هي كتنتمي لعند البوزيسيون ديكيليبر، ولكن لي طابي فيبراتوار ديال اس مختلفة عليها، لأن هنا اس لا كورد ديفورمي فيغ لو، هنا لا كورد ديفورمي فيغ لو با. إذا هادي معندهاش لو ميم طابي فيبراتوار بحال اس. إذا نمشيو لعند هاد لو بوان هذا هنا، لهاد لو بوان هذا سواء كاين في لا بوزيسيون ديكيليبر، يعني ولا كور ديفورمي فيغ لو، وبالتالي هاد لو بوان هذا راه عندو لو ميم ايطا فيبراتوار كو لو بوان اس. إذا إلا خدينا لا ديستونس من هنا، خدينا هاد لا ديستونس هادي من هنا حتى لهنا، غتكون هادي هي لوندا. إذا للشير راه عندنا هنايا عندنا دو كاو هما 1 سنتيمتر. إذا إلا حسبنا نلقاو 8 كاو، إذا لوندا تكون هي 4 سنتيمتر. نقدرو ناخدو مثلا لي بوان ام مع لو بوان بي، تي هادو دو بوان كونسيكوتيف عندهم لو ميم ايطا فيبراتوار. إذا نمشيو هنا نكتبو هنا دابخي لا فيغور، دابخي لا فيغور، قلنا لوندا قلنا هي 4 سنتيمتر. نمرو الآن على لا دوزيام كيسيون. قال calculer la valeur de V. Calculer la valeur de V c'est l'arrêté de l'onde et en déduire la valeur de M la fréquence de l'onde. إذا بغينا نحسبو لا فيتاس قلنا هادي راه شفناها فاش قرينا لي دوني، قلنا عارفين فوق فين كانت لوند في لانستون تي إيكال 0. إذا في تي إيكال 0 قلنا كانت لوند في لا سورس، وفي تي 1 كتساوي في لانستون تي 1 عطاونا لاسبي د لا كورد، وبالتالي عرفنا فين وصلت لو فرون دوند. هنا لوند وصلت لهاد لو بوان هذا نسميوها لو بوان مثلا اف.
إذا في تي زيرو كانت في لو بوان اس، تي ان وصلت لهاد لو بوان اللي سميتها اف، إذا نعرف لا ديستونس اس اف نقدرو نحدوها، ولا دوغي اللي سرقات لوند باش تمشي من اس لو بوان اف هي تي ان موان تي زيرو. إذا نقدرو نحسبو في بكل سهولة. إذا قلنا V est égal à D sur delta T. إذا لا ديستونس D هي لا ديستونس SF. ناخد هاد لا ديستونس هادي تقطع في لا دوغي دلتا T اللي هي T1 موان T0. إذا جينا هي لا ديستونس SF، إذا مشينا لا كوربا نلقاوها هي 8 سنتيمتر. إذا من S ل F عندنا 16 كارو، يعني 8 سنتيمتر. جينا هي 8 سنتيمتر، نحولوها هي 10 موان 2 على تي ان هي 0.02 موان 0. هنا نلقاو بأن في est égal à 4 mètres par seconde. Puis de déterminer la fréquence، عندنا la vitesse وعندنا la longueur d'onde. إذا حددنا la vitesse في هاد السؤال وحددنا قبل la longueur d'onde، نقدرو نحسبو la fréquence بالعلاقة v est égal لوندا فوا ان، يعني ان غتكون هي في سور لوندا. إذا في عندنا هي 4 متر بار سكوند، ولوندا هي 4 سنتيمتر. إذا نحتاجو التحويل. إذا ان غتجينا هي 100 هرتز. Dans la question 3, قال comparer les mouvements des deux points M et P de la corde. شنو نفضل pour comparer le mouvement entre deux points ولا le mouvement de deux points؟ كناخدو la distance ما بين هاد les deux points. إذا نحتاجو la distance ما بين les deux points، la distance MP، ونحتاجو لوندا. إذا لوندا حددناها كانت عندنا هي 4 سنتيمتر. la distance MP إلا رجعنا لعند لا فيغور ديالنا غنلقاوها بأنها هي 4 سنتيمتر. إذا شنو كنديرو؟ نحسبو لو رابور لا ديستونس ما بين لي دو بوان على لوندا. إذا تجينا هي 1، من هنا كيعني بأن لا ديستونس ام بي هي 1 فوا لوندا، وبالتالي لي دو بوان راهم اون فاز. دونك ام et P sont en phase.